يلا سلام، اهلا وسهلا بكم، ان شاء الله نهاركم زين، ان شاء الله نهاركم طيب يا ربي، ان شاء الله كل عام وانتم حيين بألف ألف خير بمناسبة رمضان. حبيت نقول لكم اللي انا توا على سفر، مسافرة بالمطار. ان شاء الله كي نوصل نقول لكم وين. قلت لكم المرة اللي فاتت شوفوا وين باش نقصد ربي. حتى حد ما قال لي وين باش نمشي، اما ان شاء الله المرة هذه باش تقولوا لي توا، لاني انا بالمطار وتوا رايحين على الطياره. ان شاء الله نوصل نوريكم انا فين، حتعجبكم برشا البلد. يا ان شاء الله نهاركم زين. المهم خليني توا نمشي للطياره، لان الطيارة توا على وقتنا يعني بتاع الطياره. المهم توحشتكم برشا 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 برشا، وربي يفضلكم ليا يا ربي، يعزكم يا ربي الناس الكل. وماذا بيا ماذا بيا ماذا بيا اللي يشوف قناتي لاول مره، يا ريت تشتركوا في القناة وتعملوا لنا like للفيديو اذا عجبكم بطبيعة الحال، وحتى الفطر باش يحل علينا واحنا بالمطار. OK، يلا bye، ان شاء الله نهاركم زين. جماعه، لازمني نركب الطيارة توا، خلينا باش نمشي ان شاء الله. طبعا جاهز. رجعنا عليه. حسيلو ان شاء الله نتقابلوا في تونس باذن الله، واهلا وسهلا بكم. حبيت تمشوا معايا مرحلة بمرحلة ومن بعد نتقابلوا ان شاء الله. طيحت لي القميص. طيحت لها بالي جدا. يلا السلام عليكم، وصلنا تو للطيارة، قعدنا وهو باش نشوفوا ان شاء الله رحلة تكون موفقة، ان شاء الله نوصل سلامات يا ربي، والفطر حل علينا. اخذوا الشريت ولا يا ساعة من free shop خذيتها توا. المهم ان شاء الله من بعد الطيارة ظهر فيها كمية باهية من الألمان، وبعد إن شاء الله نرجعوا لكم. المهم نوريكم. جماعة، الحمد لله خلصنا من البلد. هيا قولوا لي، تنجموا تقولوا لي احنا فين توا ولا لا؟ هكا ظاهر وين وصلنا، نجموا تقراوها. OK، المهم حبيت نطمنكم عليا ونقول لكم اللي انا الحمد لله وصلت سلامات، وصلت لاباس، وان شاء الله نتقابلوا مع بعض يا ربي. OK bye. اهلا وسهلا بكم جماعه، وصلنا البلد اللي هي تونس الخضراء. اليوم جينا وصلنا توا، يعني توا منتصف الليل، يعني وصلنا مؤخر. توا نحن في الغرفة، لبسنا البيجاماوات علشان ننام، بس هاي معايا هنجيب معايا نجيب مية للشرب وكل شيء، والجماعة الآخرين هاكا في البيت الأخرى. يلا جماعة، تعبانة كلنا، تعبانين خالص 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 خالص. توا حنروحوا نناموا ان شاء الله، وبكره حكمل لكم الفيديو، اوريكم البيت. وأوريكم كل شيء يعني إن شاء الله بكرة. المهم توا عايزة أنام، تعبانة من السفر من الساعة 3 توا الساعة 1 بالليل، وعلى ذاك يعني هروح أنام توا. وإن شاء الله بكرة عندنا مشوار حلو بالنسبة لي، حلو برشا، وإن شاء الله نوريه لكم بكرة. Okay، يلا تصبحون على خير، bye، إن شاء الله بكرة الصبح بإذن الله، bye bye. عامل صباح الفل عليكم، صباح النور، صباح الورد، ان شاء الله نهاركم سعيد، ان شاء الله نهاركم مبروك. هبطنا البارح كل ميتين، مش حاجة تاع ان شاء الله اليوم. المهم ان شاء الله صباحكم مبروك، ان شاء الله نهاركم مبروك يا ربي، وان شاء الله نتقابلوا ونفيق هكا نلبس لاني عندي مشوار كما قلت لكم البارح، ومن بعد نتقابلوا ان شاء الله. هكا مقبلة هما يفيقوا، حطوا لي بالعاني الكاميرا بالعاني باش نفيق، وانا مش حابة نفيق. باهي، ان شاء الله صباحكم مبروك، ان شاء الله نهاركم مبروك يا ربي، ان شاء الله نتلاقاو مع بعض باش نشوفوا شنو باش نعملوا. Okay، نهاركم سعيد، انا نمشي ومن بعد نرجع لكم ان شاء الله. توا حبيت نوريكم اختي عملت لنا عشاء ما شاء الله ما شاء الله، يا خسارة صورته بس ما خرجي. المهم حبيت تو نوريكم بالمناسبة جات عيد ميلاد لوزة أختي، عملناها هنا، وهذه التحضيرات للعيد الميلاد. شوية هكا عملوا لها حفلة صغيرة، تعرفوا حاجة تجي في رمضان ما تجيش يعني كاملة. المهم حبيت نصور لكم هكا المقاطع من السهرة متاعنا هكا شوية شوية، وقلت نشاركها معاكم ونوريكم بنها السهرية في تونس ومحلاها. محلاها، تحس بذكريات هكا طفولية مع السهريات هذوما، لأني عندي برشا إني ما حضرتش في رمضان، يعني عندي سنين ما هبطتش ولا مرة في رمضان. المرة هذيك هبطنا ما شاء الله، فرحنا كذا، العائلة كلها فرحت بينا، وكل واحد مرة شكون يجي. وحبيت نوريكم هكا كنا متعشين لهنا، نزلنا كي لمينا الطاولة. حبيت نوريكم الأجواء هكا بالتفاصيل هكا صغيرة هكا عرفتوا. وأنا عاملة هكا coin متاع فيه هكا الأضواء متاع رمضان، وفيه حتى فوانيس وحتى حاجات هكا ما بالنا متاع رمضانية، عجبوني برشا. فيها موسيقى وتغني هكا على رمضان. المهم حبيت نوريكم هكا شوية أجواء، يا ربي تعجبكم، وهكا اللي ما روحش في رمضان هكا يتذكر شوية ذكريات حلوة محلاها.